يا دي الجودية دي، ايه الحلاوة دي يا ولد، يا لهوي. ايوه ايوه ايوه، لف كده لف كده، ايوه ايوه ايوه. يا عيني يا عيني. يلعب يلعب يلعب. يا صلاة النبي يا صلاة النبي. عوضة يا ليلة سودة، يا ليلة سودة. اخويا مراهق يا ولاد، اخويا مراهق. ايوه يا اخويا عوضاء. ايوه. ايه الوسخه اللي انت فيها دي يا ولد؟ اللي انت بتتفرج عليه دي وسخة ايه؟ وسخة ايه يا عوضاء؟ لا دي واحدة غلبانة، يعني قاعدة بتعيط على فراق جوزها وعيالي. يا والله صعبت عليا. وانت يا اخويا الصدر الحنين، انت بقى الصدر الحنين. ايوه بتواسيها انت يا عيني. ايوه يا ابو قلب طيب. ايوه انا الصدر الحنين، ما انت عارف ان اخوك حنين يعني ويعني وفي لله. وانت بقى مش خايف لحد من عيالك يخش عليك، ابنك الكبير ولا بنتك يخش عليك؟ ايه يا راجل اختشي على دمك. لا ما تخافش، ما حدش يخش عليا، ايه ما انا عامل حسابي. ايوه مأمن نفسي. ايوه مرتب نفسك، ده انت بقى يعني، ده انت ايه، ده انت راسمها. ايوه. لا مش مرتب كل حاجه ولا بتاع، يعني خمسه فرفشه كده يا عوضاء. ايوه خمسه فرفشه. ايوه. طب انت يا اخوي مرتب نفسك ومسستم نفسك وخمسه فرفشه، ها خمسه فرفشه الحرام. طب هو انت يعني مش خايف من ربنا؟ مش خايف من ربنا يا ولد؟ لا لا طبعا خايف من ربنا. مش خايف من ربنا ازاي يعني؟ يعني انت ما فكرتش في عيالك دي؟ ها ان ممكن يحصل لحد منهم مصيبه ولا كارثه بسبب الوساخه اللي انت بتشوفها دي؟ لا كل اللي عيالي، كل اللي عيالي طبعا، انا اخاف عليهم قوي. ده انا ماليش غيرهم في الدنيا. ها اتقي الله، حرام عليك اللي بتعمله ده. لو عيل دخل عليك دلوقتي وشافك في المنظر ده هيبقى شكلك ايه؟ وبعدين انت مش متجوز يا علي، انت مش معاك واحده ست. ها انت مش معاك واحده ست؟ مالها يعني؟ وحشه مريضه؟ انت يا لخش انت. ايه والله عندك حق، لو ربيني دي الست بتاعتي ضفرها برقبه الناس دي كلها. هتقابل، افرض اتقبض روحك دلوقتي وانت قاعد بتتفرج على الحاجات دي، هتقول له ربنا ايه يا بيه انت؟ هتقول له ايه؟ هتقابله بانه وش؟ هو المخروب ده اللي اسمه النت ده هو اللي دمر حياتنا والله. والله دمر حياتنا. قبل النت ده ما يطلع كانت حياتنا حلوه وكنا عايشين عيشه حلوه وبنلم بعض كده وبنقعدوا وفرحانين ببعض ولمه العيله ولمه الاسره. دلوقتي بقينا بنبص في وشوش التليفونات اكتر ما بنبص في وشوش بعض. ايه اللي حصل لنا؟ ايه اللي حصل لنا يا اخوانا؟ دي هتخرب والله، لو فضلت كده لا تخرب على الكل. حق يا اخويا، سامحني ابوس ايدك سامحني، واوعى تقول لمراتي على حاجه. ايوه خليها بيني وبينك واولها واخيرا، وربنا اولها واخيرا يا اخويا. شوف الولد بقول له ايه. شوف الولد بقول له ايه، يقول له ايه وكتكنيلي يا بيه وانت عبيط ولدخ كده. انت كل همك خايف من اقول لمراتك؟ الله يخرب بيتك. وهو انت لما بتخاف كده عامل لي غضنفر ليه كده؟ ايه واحد بتتفرج على، اوه قوم يالا، اوه قوم كك حش وسطك يا بعيد.